يتقلد، وبرغم كل الظالمين سيعتلي في كل أرض اسمه ويخلد. تفنى الحياة وأهلها أشياؤها، لكن ذكراه حياة تولد. هو نغمة ما زال يعزف لحنها بدر السماء، وله النجوم تغرد، والعاشقون لرجعها يترنمون، وعند درب الشوق كان الموعد. اسم به التاريخ يرفع هامه، ولمجده السامي يخر ويسجد. يا سيدي، ما دمت يبقى اسمكم قسما، وإني بالوفا أتعهد. وإذا الحياة بذكره قد وشحت، كسيت بهاه فوجهها متورد. هذا الحسين منارة قدسية، وصراط جنات الخلود الأمجد. من كان يعرف ما الحسين وسره، لاح الضياء له وراح يردد. هذا هو الدين العظيم وروحه، هذا هو البر الحبيب محمد، هذا الوصي المرتضى ألق العلا، هذا البتول وقلبها المتهجد. بل إنه نور الإله وقدسه، والأنبياء من نوره تستوقد. الله، كيف قضى على حر الثرى، وبفضله هذا الجود مشيد، متلحفا دمه الشريف، ومجمعا أشلاءه، ولظى الثرى يتوسد. أسفت له عين السماء وأمطرت حزنا دما، ومن النشائج ترعد. وأنا أبخل بالدموع وبالأسى، والدمع مع اسم الحسين توحد. اهتف حسينا يا حسين ودولا، تجد السرور ضلوعه تتأود. آه، وددت لو أنني في كربلاء، فأذود عنه المرهفات وأبعد. الله، يا للفاجعات وعظمها، تهوي على جرح الحسين وتصعد. يا ويح سفك الدم، هو للتقى والطهر حقا مسجد. سفك الدماء القدس، قدس الإله، من جسد عليه الأنبياء استشهدوا. هذا رسول الله جاءك حافيا متأوها، وله الرزايا مسند، والبضعة الزهراء تلطم صدرها، فتجدد الجرح القديم المجهد. من حولها الحسن الزكي وحيدر، تمشي إليك أسا وطورا تقعد. ولدي حبيبي، قم لأغسل جسمك الدام، وأخفي كل جرح يوجد، كي لا يراك أبي فيهلك بالأساس، إذ كان يؤذيه بكاك ويوجد. قل لي حبيبي، أين كافر عترتي؟ عباس ذو القلب العطوف السيد، أفلا يرى حال العقيلة زينب، وبنيك في داج العراء تشرد. يا ليتني أقوى فأجمع شمله، للعين تبصر لا تطال لهم يد. يا سيدي، إن العين تمسى
وجرحك يا حسين سرمد. بدموعنا فاضت بحار وعتلت، وبكاؤنا قد فت منه الجلمد. قد طرزت أرواحنا بأنيننا، فغدت أسودا بأسكم تتقلد. حتى إذا جاء المغيب ثائرا، قلنا له إنا إليك مهند. قصيدة الحسين للشاعر السعودي أديب عبد القادر أبو المكارم.